اشتركوا في القناة هجري 1902 ميلادي وايضا معركة اردامي معركة اردامي وقعت بين الشيخ تركي بن سداح بن محية ولمير عبد العزيز بن متعب الرشيد في نفس السنة 1920 هجري طبعا اردامي قرب نفي بين الاثلة ودخنة تركي بن سداح بن محية هو شيخ من الحنتيش شيخ طلحة من الروقة من عتيبة طبعا ننتصر في هذه المعركة الأمير عبد العزيز المتعب الرشيد يقول تركي بن سداح بن محية يقول غزانا وارتمانا الضياغمي والصبح ما باني غدرنا رعي الغدرات يوم الغدر طبع الله تهني بلفكك يا الشقح يا حلوات الألباني حدينا عنك فرسان الضياغم يومنا كله جثاياهم عشال الطير هو الذيب سرحاني مضارب شلفنا فيهم ترز الدم وتشله وقد رد عليه شاعر بن رشيد منيع القعود وهو من هالي الدوادمي وبيّن أن هذه المعركة جاءت على وعد بين المحايا والرشيد وليست غدرا يقول شاعر منيع القعود ألا يا سعد عيني ساعة إن العلم لا فاني وأنا في بيت بن هندي على السلم امتحر الله نزع من ما كره ولا توانى طير حوراني على وعد المحايا واصبح انذروات يا بريله تقنعت السبايا بالطنايا قصر في حاني وخطر شطروح وخطر شطلوح وورد البيرق على الحلة غطى حيد الردامي من عسام الخيل عكناني وهالجوبة وضاخ أرجف بهم قاعل وطاكله تهزب الضياغم يا سميّل سلبسد حاني تهزب الضياغم والضياغم للعدو علّه تعاين يا عبيلة في مفاصخ نجلة لعياني إلى جنك إلى جنك فتيخ يمقصرك وزبنا نظله تراكم يا عتيبة لبن متعب ورث جداني تحت رجلة ولا يخطيكم البيرق إلى فلة طبعا قصده بالبيت تراكم يا عتيبة لبن متعب ورث جداني يقصد الأمير عبدعزيز بن متعب الرشيد كان يلقى ببن متعب في بيت هنا يقول تهزب الضياغم يا سميّل كلب سدحاني تهزب الضياغم والضياغم للعدو علّه البعض ينقلها خطأ يقول تهزب الطنايا يا سميّل كلب سدحاني تهزب الطنايا والطنايا للعدو علّه طبعا هذا البيت ردا على قصيدة الشيخ تركي بن محيّة اللي يقول غزانا وارتمانا الضياغم والصبح ما باني وأيضا منها يقول حدينا عنك فرسانا الضياغم يومنا كله بالنسبة للشيخ تركي بن سدح وأخوه الشيخ متروك رحمهم الله طبعا هم أخوانا الفارس عفاس بن محيّة وهو الفارس الداهي وكلهم دهاه هؤلاء شيوخ أبناء سدح بن محيّة طبعا الشيخ تركي بن سدح وأخوه متروك وأيضا معهم الشيخ ضيف الله بن غازي بن محيّة الملقب بالأكوخ ويقال أنه معهم رابع من المحايا قتلهم الأمير عبدالعزيز بن رشيد 1323 هجري قرب النبقية بالقصيم طبعا النبقية تبعنا عن القصيم أو تبعنا عن بريدة 50 كيلو شرقا وهناك بيت لأحد الشعراء يقول ذبح تركي ذبح متروك مع شبابة النيران يحسبون الضياغم نجع صلاح تناحينا ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر